كما ديما معكم سفيان سوبيلا باش نقدم لكم اخر المستجدات ديال مكتب بريدج فاليو، اخر مستجدات كذلك بالنسبه للانيشيتيف اي تي اكسبيرينسز. هذا الفيديو هذه غنبغي نقدم فيها بعض الانجازات اللي قمنا بها في بريدج فاليو، او لا بعض الانجازات اللي قمنا بها في هذه السنه هذه الجديده، اواخر السنه ديال 2014 وكذلك في هذه السنه ديال 2015. من اهم الانجازات اللي قمنا بها واللي حاولنا اننا ننجحوا بها هي لي فورماسيون انجينيوري ويب، اللي لقات واحد الصدى جميل جدا ولقات واحد النجاح الحمد لله. قدرنا نكونوا واحد المجموعه ديال الافراد او ديال الاشخاص اللي تيناهز العدد ديالهم تقريبا واحد 40 شخص على ما اظن، او 50 شخص، ما بين لي فورماسيون كونتينيو ويكاند ولي فورماسيون بارتيكولير كذلك. يعني الحمد لله غادي نقول ان بفضل الله تعالى اننا وصلنا لواحد المستوى ما غنقولش مرموق، لان حنا مازال تنشتغلوا على هذا الاساس، مازال تنحاولوا ان يكون عندنا واحد العطاء، مازال تنحاولوا اننا نمشيو لقدام، اننا مازال نساعدوا الشباب انه ينجح يعني في المسار الدراسي ديالو في المجال التقني او المجال ديال المعلومات او المجال ديال الانفورماتيك عامه، لو ديفلوبمون كما تعرفوا على لي فورماسيون ديالنا. من المستجدات اللي كاينه ومن الاخبار الجديده اللي كاينه هو ان الحمد لله بريدج فاليو توجت، يعني خدات واحد التروفي ديال التتويج، مازال ما خديناش فيزيكمون ولكن الحمد لله اتصلوا بنا يعني لي جون كي فون ديليفري هذا التروفي، وحصلنا الحمد لله على لو تروفي تتويج كوم اونتربريز كي ايتي سيليكسيوني في 2014 وتلونسات في 2014، اللي هي اون اونتربريز سيتويين، يعني تشتغل من اجل يعني عندها مجال الربح بيان سور وتجاره، ولكن عندها واحد المجال كبير اللي هو غالب عليها او طاغي عليها، اللي هو المساعده ديال يعني الفعاله في المجتمع والمساعده ديال الشباب، اللي هو الهدف ديالنا في هذه لي فورماسيون. لان كما تعرفوا لي فورماسيون ديال بريدج فاليو هما دي فورماسيون اللي داروا بدي بري كي سون تري ريدوي، يعني صغار بزاف بارابور لو كونتوني او لا بارابور داكشي اللي تنعطي. حنا تنحاولوا اننا نخليو لو بري كما هو، ولكن حنا ديما تنزيدوا عليه، يعني تنزيدوا حاجات جداد. عمر لو بري ما غادي يتزاد، غيبقى ديما فيكس وغيبقاو ديما حاجات جداد كيتزادوا دي زوفر اكسيتيرا. يعني غنحاولوا اننا نطوروا لو برودوي، يعني من الوقيته فاش بدينا في 2014 لهذا الوقيته في 2015 الحمد لله بزاف الامور تزادوا كما تعرفوا، وانا ديما تنحاول نبارطاجي معكم الجديد. من ضمن المسائل اللي هي تزادت ابار هذا التتويج الحمد لله اللي خديناه من عند الاتحاد الوطني، عطاه لنا الاتحاد الوطني للمعلنين المغاربه، انه كانوا واحد المجموعه ديال لي زاكتيفيتي او مجموعه ديال لي زيليمون اللي تزادوا في لا فورماسيون، خاصه لي فورماسيون لي لونسينا ديال الانجينيوري ويب. لو سيرتيفيكا اللي ولينا تنعطيو كنت قلتها في اي تي اكسبيرينسز، لو سيرتيفيكا اللي تعطى ولا ان سيرتيفيكا اللي عنده واحد غادي نقول واحد لا نورم انترناسيونال. شنو هي لا نورم انترناسيونال؟ هي ان لو بروغرام étudier او لا ديليفري في هاد لي فورماسيون هادو اللي غادي تقراو في هاد لي سيمينار، ولاو دي فورماسيون اللي عندهم واحد نقول لكم واحد الموازاه مع السوق العمل الدولي او الدولي. شلنا مع واحد المجموعه ديال لي زاجونس او نيفو انترناسيونال، حاولنا نديروا ان اكيليبر ديال هاد البروغرام هذا. وكما تعرفوا ان لا كونفيرماسيون ديال لو نيفو ديالكم اللي تتاخذوا ابري ليكزامان او لو تيست اللي تنسميو حنايا لا ريوسيت او نورم ديال الانجينيوري ويب، تي ديليفرا بار اون سوسيتي ماروكان اللي عندها المكتب ديالها او نيفو انترناسيونال، واللي اصلا هي اكسبيرت في هذا المجال ديال لو ديفلوبمون ويب. وكاينين لي ديتاي كاملين بيان سور في لاباج ديال الانجينيوري ويب، ديال لاباج ديال هاد لافورماسيون هادي. دونك شاك سيرتيفيكا عنده واحد النيميرو ديالو، النيميرو يعني في لو سيرتيفيكا اللي تنعطيو كاين ان نيميرو ديال لو سيرتيفيكا اللي تنقدروا نفيريفيو به باغ لا سويت غراس لواحد الانترفاس اللي اي اونتربريز في لو موند اونتي تقدر تدخل هذيك الانترفاس وتفيريفي لو بروفيل ديال شاك كونديدا اللي خدا هذا لو سيرتيفيكا هذا ونجح في ليكزامان ديال لي نورم. باسكو لو سيرتيفيكا دو فان دو فورماسيون تاخذوه
وعندكم un autre certificat de réussite aux normes ديال l'ingénierie web اللي تيديليفري لكم هاد لا سوسيتي experte في l'ingénierie informatique. تقول ان vous avez le niveau JWD ou le niveau SWD. Donc junior web developer ou le senior web developer. Ça dépend le niveau ديالكم, l'expérience ديالكم ou la réussite l'examen اللي هو عبارة عن QCM plus des questions écrites يعني réponse question-réponse. يعني على حسب le niveau d'acquisition ديالكم وتنحاولوا نعطيو un programme اللي هو pointu qui est équilibré وغادي مع سوق العمل. دونك vous avez هاد لا بوسيبيليتي انكم تاخذوا هذا السيرتيفيكا هذا اللي غادي مع هاد لا نورم انترناسيونال. زياده على هذا لي كارت بارتيسيبون اللي ولينا تنعطيو هاد لي كارت بارتيسيبون فيهم لو نيميرو بيرمانون دو شاك كونديدا ديال اي واحد جا قرا لنا عنده واحد النيميرو ديالو تيبقى عندنا يعني ديما فيما تيجي يدير اون نوفيل فورماسيون عنده واحد لو كود بيرمانون. هذاك لو كود بيرمانون كيخليه انه ياكسيدي لواحد انترفاس دو سويفي بيداغوجيك اللي غادي يقدر يجيري بها لا فورماسيون ديالو اون اونتي فيما كان غادي يدخل وغادي يلقى شنو دار في لا فورماسيون شنو هما لي كور كي اون تي ديليفري اكسيتيرا. كلشي ممكن يتبعوه ممكن يدخلوا كومونيكاسيون افيك لو فورماتور اكسيتيرا فيما كان في لاشين في الاسترالي اكسيتيرا غراس لهاد الانترفاس دو سويفي بيداغوجيك يعني المرافقه البيداغوجيه. هذه مساله اللي مهمه بزاف وعنده ديما لو كيو ار كود ديالو يقدر يسكانيه ويشوف اون لين رابيدمون لو بروفيل ديالو شنو هما لي فورماسيون اللي دار وشنو هما لي فورماسيون اون كور شنو هي لا دات ديكزامان اكسيتيرا. دونك غراس جوست او سكان ديال هاد لو كيو ار كود اللي عنده في لاكارت. دونك هاد لاكارت اللي تبقى عنده ديما بلوس لي ريميز اللي يقدر ياخذ اشاك فوا جاي نوفيل فورماسيون عنده اون ريميز. دونك لو بري تيكون ريدوي تيزيد يصغر دونك ان بو بلوس. دونك سي كوم اون كارت دو فيديليتي بالنسبه لا فورماسيون ولكن حنا المهم عندنا هو انه تياخذ الكود بيرمانون في هاد لاكارت وعنده لاكسي لانترفاس دو سويفي بيداغوجيك اشاك فوا بغا انه فيريفي لا فورماسيون ديالو اكسيتيرا. شنو الحاجات اللي تزادوا كذلك عنده اكسي لي سيمينار انويل اللي تيداروا. عندنا ان سيمينار الحمد لله شاك اني غنبداو نديروه يقدر يدخل ليه غراتويتمون ويدير لا فورماسيون وياخذ لاتيستاسيون دو بارتيسيباسيون في هذاك لو سيمينار اللي حنايا غنورغانيزيو انويلمون. يقدر يكون ان سيمينار دو سيمينار حنا تنختاروا واحد لو سيمينار بريسي غادي يقدر هو ديك الساعه يختار بارمي لا ليست ويأكسيدي ليه غراتويتمون. عنده كذلك ان اكسي غراتوي لو سيت ديالنا ان شاء الله غادي يكون اون لين bientôt Olympus Learn اللي غادي يعطينا la possibilité d'étudier en ligne. Donc le premier site اللي غيكون c'est un site très fort ان شاء الله ديال e-learning la formation électronique غادي يوليو تقراو فورماسيون ا ديستانس اللي ما قدرش يحضر يقدر يقراها يقدر يقرا ا ديستانس. دونك سي اون تري تري بون انيشيتيف الحمد لله حنا نطرافاي دوسو حنا غاديين في البروجي بيانتو غادي يكون اون لين وحنا اون بريفوا ان في ليتي غادي يكون واجد. دونك هادشي كامل الحمد لله بفضلكم قدرنا اننا نوصلوا ليه. كان مجهود من طرفنا وكان واحد التتبع واحد المرافقه من طرفكم كذلك درتوا فينا الثقه جيتوا لا فورماسيون وحنا مازال تنتظروا انه نزيدوا نديفلوبيو اونصومبل ونباناليزيو هاد لي فورماسيون هادو ما نبقاوش ديما ليميتي لديك الفكره ديال لا بغيت ندير فورماسيون غنمشي نقرا واحد الموديول ولا جوج وصافي. حنا بغينا اون فورماسيون اللي حنا لي بروفيسيونيل غنعطيوكم فيه واحد الاكسبيريونس غنقتسموا معكم فيها الاكسبيريونس غنعطيوكم لو ماكسيموم اللي نقدروا نقتسموا معكم بالتجربه ديالنا ماشي لي زوتي. حنا بغينا نعطيكم دي زوتي اللي هما ادابتي لو مارشي لي تكنيك بروفيسيونيل ونقتسموا معكم التجربه ديالنا لان اللي تينقص شاك ديبلومي ولا شاك كانديدا هو لو فات ديال انه تكون عنده اون اكسبيريونس. دونك كما تعرفوا لا فورماسيون باغ اكزومبل انجينيوري ويب فيها لا بارتي فورماسيون سور 5 ويكاند فيها ليكزامان فينال وفيها ان بروجي دو ستاج اللي تنعطيوكم. دونك لو بروجي دو ستاج اللي رياليزابل حتى تاخذوا فيه اون اتيستاسيون دو ستاج بروفيسيونيل ريكونو بار لو مارشي بار اون سوسيتي سبيسيفيك اللي نتوما غتلقاوها في البروغرام. دونك ما كاينش شي فورماسيون اكطويلمون اللي تعطي هادشي وحتى لا عطاتها ما نظنش غيكون عندها واحد البعد اجتماعي غيكون عندها واحد البعد تجاري 100%. دونك انا وعدتكم النهار الاول ان بريدج فاليو غتكون سوسيتي سيتويان. الحمد لله هي ولا عندها اعتراف ونعيو لو تروفي ديالنا الحمد لله كوم كوا اون سوسيتي اللي عندها واحد البعد اجتماعي وحنا مازال غاديين وتنبيرسيو وتنحفروا كما تنقولوا في هذا المجال هذا وغادي نزرعوا ان شاء الله نبته اللي غتعطي واحد الثمار ديال الاستفاده وثمار النجاح وثمار ديال نقول التفوق اللي غيكون عند الله سبحانه وتعالى وبالمجهودات اللي اونصومبل ان شاء الله غادي نديرو. الوغ الخبر الاخير اللي غادي نعطيكم هو انه لا فورماسيون انجينيوري ويب
la prochaine formation va être le 30 mai et c'est la dernière formation qui va de la saison. L'autre qui va être de la saison. Et après l'été, je pense qu'on a des formations Android. l'ingénierie web pardon بالضبط لانه غادي نحبسوها في هذه السيزون هذه وغندوزو لا بروشين سيزون دونك في لو 30 ماي غادي نبداو لا فورماسيون انجينيور ويب غادي تكون فرصه للناس اللي ما قدروش يحضروا لي زوطخ سيسيون. شحال من سيسيون درنا جوسكا مانون؟ درنا حنا في 5 سيسيون دو فورماسيون تبارك الله. 5 سيسيون دو فورماسيون ماشي سهله طورنا فيها بزاف الامور ولا بروشين سيسيون ديال لو 30 ماي غتكون اكثر تطورا غيكون فيها بزاف الامور تزادوا حنا تنوجدوهم لكم وغنمشيو بعيد ان شاء الله غادي ندخلوا يعني في لي ديتاي دو 5 ويكاند جوسكا 6 ويكاند تقدر توصل حتى ل 6 ويكاند دونك اكثر من 30 اور تكون 36 اور دو فورماسيون انتونسيف الويب ديزاين PHP 5 فرونت اند باك اند لا بارتي اللي بزاف الناس مازال تيتاكلوا فيها comprendre le fonctionnement de l'UMVC et développer un MVC personnel. On fait le principe du fonctionnement de l'UMVC et on va faire une initiation très technique Zend 2. Comment réaliser le CRUD, réaliser c'est-à-dire la structure de projet et exécuter le CRUD, c'est-à-dire les requêtes SQL, dire un formulaire, dire une interface, intégrer également une maquette. On va le certificat spécifiquement intégrant le programme de formation intègre Zend Framework 2 pour être le profil en ligne pour la vérification des entreprises. Je pense qu'on a donné le maximum, le maximum. نتمنى انكم غادي تقدروا تحضروا لا بروشين سيسيون دو فورماسيون ونتمنى ان الحضور ديالكم يكون بشكل كبير. نتمناو ان يكون العدد كبير. بغينا نودعوا هذه السيزون هذه ديال لانجينيوري ويب بواحد النفس عميق ونقدروا نديروا اون فورماسيون انصامبل اللي تكون فريمون سبيسيال. تكون لا ديرنيير فورماسيون في هذه السيزون وتكون سبيسيال. لا بروشين سيزون سي ابري جو بونس ليتي ما عرفتش بالضبط بيتيت غادي نبداو حتى سبتمبر ولا اكتوبر عاد غادي نقدروا نبداو اون اوتر سيزون دو فورماسيون. دونك الناس اللي بغاو يستافدوا لي فورماسيون ديال 2015 هذه لا ديرنيير session de formation ingénierie web. Essayez d'être là. حاولوا ديروا l'inscription ديالكم. حاولوا انكم تكونوا حاضرين. Un week-end 6 heures راه تطير بالزربه pour le savoir. غمض عينيك تيساليو 5 ويكاند وما تنسخاوش بداك الجو صراحه لان تتولي اون ايكيب ما تبقاوش دي كونديدات تتولي اون ايكيب. نتمنوا انكم غادي تحضروا وغادي تقدروا ديروا لا فورماسيون ديالكم تستافدوا من لو ستاج تستافدوا من لي سيرتيفيكات تستافدوا من لي زاتيستاسيون ديالكم ونقدروا اونصومبل نمشيو بعيد. دونك نتمنى ان لو ميساج ديالي يكون وصل. نتمنى انني نكون درت لكم الميزاجور على الجديد في بريدج فاليو وكذلك في لاسفير ديال اي تي اكسبيرينسز لان اي تي اكسبيرينسز هي الاساس هي باش بدينا الحمد لله وخدينا هذه الانيشيتيف ونخليكم مع كلكو تيمونياج ديال لا سيسيون 4 ingénierie web. Alors bonjour, d'abord je voulais remercier infiniment Monsieur Soufiane Soubela pour ses efforts. Vraiment, la formation a été faite dans des conditions parfaites. Pour moi, qu'un horaire parfait, donc le samedi, déjà que prennent le week-end pour faire autre chose, et voilà. Salam alaikum, j'aimerais vous présenter Bridge Value dont j'ai suivi la formation d'ingénierie web. C'est une formation qui se déroule sur un volume horaire de 30 heures. Mais qui peut dépasser les 30 heures. C'est un programme englobant sur l'ingénierie web, à savoir le design, l'intégration des pages web, HTML5, CSS3 ainsi que PHP, le PHP 5 et le MVC, Design Pattern MVC. Et pour finir, la formation se termine par un projet sur Zend. Pour moi, j'ai suivi cette formation avec l'animateur M. Soufiane Soubela qui était toujours là pour nous, qui avec ses compétences et ses connaissances et ainsi que son expérience, on a bien pu profiter de cette formation et bien sûr développer plusieurs connaissances, connaître le milieu de travail, développer un projet professionnel comme on le développe dans l'entreprise. C'est pour cela que je vous remercie, Bridge Value pour ses connaissances, pour son corps professionnel et pour cette formation enrichissante. Et j'encourage
tous les jeunes, que ce soit des diplômés ou des étudiants, à suivre cette formation pour bénéficier des savoirs et du savoir-faire de son corps professionnel. Et merci à vous. Nous avons passé une formation de 5 semaines dans l'objectif d'atteindre une formation d'ingénierie web. On est vraiment content de cette formation, on a pu perfectionner notre connaissance. Et par la suite, c'était un peu difficile, mais au fur et à mesure, on a quand même pu atteindre les objectifs, c'est ça qui est essentiel. Et je conseille tous les jeunes et tous les diplômés qui veulent vraiment développer leurs connaissances de participer à cette formation. Ça sera du bien pour eux. Je vous le conseille encore. نقول لكم على بروشين ان شاء الله. تبارك الله عليكم وشكرا جدا على الدعم ديالكم وتنبقى ديما لو فورماتور ديالكم بيرسونيل كي فوز اكومباني ومن قلبي لقلبكم تنقول لكم شكرا جزيلا على التتبع ديالكم وعلى الاستضافه ديالكم يعني sur le web chaque jour بلي كومونتير ديالكم بلي كليك سور جيم. بارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، تابوناو لا باج فيسبوك، تابوناو لا شين يوتيوب، حاولوا تكونوا هنا، نحاولوا نديروا واحد الصيحه جديده لهذا المجال ديال لا فورماسيون انفورماتيك. تبارك الله عليكم، يا لا بروشين ان شاء الله. ميرسي بوكو.